بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. أما بعد، أحبائي أصدقاء قناة كوكب الشرق، أهلا بكم. النهاردة لينا لقاء مع فنان لو قابلته في الشارع يمكن ما تاخدش بالك منه، ولا تقول إنه نجم كبير، ولا حتى تفتكره واحد من اللي عاشوا حياة رفاهية وشهرة وضوء وكاميرات. لكن الحقيقة الراجل ده كان بيخبي ورا وشه الهادي حكاية ما تتصدقش، والمفارقة انه اتشهر بدور كان بيكرهه. احنا النهارده بنحقق في حياة عدلي كاسب، الممثل اللي عمل ادوار الشر ببراعة بس مات على صوت القرآن الكريم مبتسما. عدلي كاسب واحد من الناس اللي ممكن وانت بتتفرج عليه تحس انه فعلا الشخص اللي بيجسده، سواء كان رئيس تحرير اهبل، ولا جزار عينه حادة، ولا حتى أبو لهب نفسه. هو اللي عمل شخصية أبو لهب الشهيرة، واللي رغم نجاحه فيها كرهها، وكره إن الناس تناديه بيها. السؤال هنا ليه؟ عدلي ما كانش ممثل والسلام، كان راجل متدين جدا، مواظب على صلاته، معروف بمنطقته بروحه الحلوة، وبيصلي كل جمعة في سيد الأنصاري وكل خميس في الحسين. وكان عنده مشكلة شخصية مع أبو لهب، الشخصية اللي اتشهر بيها. بيقول للي حواليه: أنا بصلي وما بسيبش الفرض، الناس ليه فاكراني كأني أنا فعلا أبو لهب؟ تخيل تعمل دور وتنجح فيه لدرجة إن الناس تربطك بيه، بس هو يكون أكتر حاجة بتضايقك. عدلي كاسب في حياته الشخصية كان عكس الشخصيات اللي بيعملها، كان سند لأصحابه خصوصا لما بيزنقوا. ولما حسن فايق الممثل الكوميديان الكبير جاله شلل نصفي، الناس اختفت وكل واحد راح لحاله إلا عدلي. كان بيروح له بيته يقعد معاه ويطمن عليه ويمشي من غير ما يعمل دوشة. واحد بس اللي ما راحش، واللي وقف وقت الشدة في زمن كله علاقات مصالح، عدلي كان صاحب بجد. عدلي كاسب طلع على المعاش من وزارة التربية والتعليم، وكان وقتها بقى نجم معروف، عنده فيلا فيها 14 أوضة وجنينة كبيرة وسبع خدام. بس لما شاف مهرج بيعرض في الشارع ركن عربيته ونزل يتفرج. ابنه قال له: يا بابا يلا ورايا، احنا ورانا شغل. رد عليه بجملة تلخص شخصيته كلها: ده فنان زميلي يا ابني، لازم أشجعه. دي مش جملة عابرة، دي فلسفة، وفلسفة حياة عنده. احترام المهنة مهما كانت بسيطة، مفيش طبقية ومفيش كبر. عدلي كاسب كان شايل هم كبير. ليه؟ عيلته كلها ماتت بالسكتة القلبية. اخواته التلاتة طه وإحسان وعطية نفس النهاية. هو كان حاسس ان الدور جاي عليه، وكان دايما يقول لمراته: نفسي اموت مبتسم وانا بسمع صوت الشيخ عبد الباسط عبد الصمد. كان بيحب صوت القرآن وهو بينام، وكان بيسيب الراديو مفتوح دايما على القناة الدينية. في ليلة من الليالي دخل أوضته، شغل إذاعة القرآن الكريم، نام وابتسم. الصبح مراته بتحاول تصحيه، ما ردش. ابنه كاسب جه بسرعة لقاه نايم بس مبتسم، وصوت عبد الباسط عبد الصمد لسه شغال جنبه. مات زي ما تمنى، من غير وجع، من غير صرخة، من غير دوشة. ابتسامة هادية ونهاية فيها الرضا. عبد كاسب خلف 4 أولاد، منهم ممدوح اللي طلع ممثل وظهر في مسلسل عباس الأبيض في اليوم الأسود، وقدم دور مهم في وقت قليل. لكن ممدوح نفسه توفي سنة 2014. يعني اللي بيكمل السيرة النهاردة هم الناس اللي لسه فاكرين الجميل مش الورثة. الممثل
يعني الشيء المثير بقى انك لما تدور على اسم عدلي كاسب في ارشيف الخناقات الفنيه مش هتلاقيه. مفيش مشكله واحده مسجله مع عدلي كاسب. كان دايما بيروح يسأل عن زمايله ويساعد ويطبطب ويحاول يهون. الراجل اللي أبدع في دور أبو لهب كان بيخاف ربنا. الراجل اللي جسد كل أدوار الشر مات على صوت عبد الباسط عبد الصمد. الراجل اللي الناس افتكرته شرير كان أطيب من كتير جدا من الناس اللي مثلوا دور الطيب. عدلي كاسب مش مجرد ممثل، ده حالة نادرة في الوسط الفني، وواحد عاش نضيف ومات نضيف. بس الناس للأسف ما شافتش غير الدور اللي اتشهر بيه. بعد ما عرفت حكايته يا ترى هتندهله تاني بأبو لهب؟ معقول؟ لا طبعا مش معقول. فضل هنا ان انا اقول لك ان عدلي كاسب اتولد عدلي عبد الحميد كاسب في ام الخليج، حي مصر القديمة، عام 1918. وكانت العائلة بتاعته من ذوي الأملاك، كانوا ناس أغنياء. اتوفى والده وهو بسن العاشرة، وارتبط بالفن من طفولته، والتحق بفريق التمثيل المدرسي، وكان بيتابع عروض العديد من الفرق المسرحية. اتخرج من مدرسة الفنون والصنايع، الفنون التطبيقية الآن يعني، وعمل مدرس في كلية الهندسة بإدارة الورش لمدة 12 سنة. وكان كذلك مشرف على النشاط الرياضي في الكلية من سباحة وكشافة وجوالة، وكان رياضي متميز وواحد من أبطال رفع الأثقال. وظل دائما ممارس مستمر العدد من الرياضات زي كمال الأجسام والسباحة. وبعدها أصبح وكيل وزارة بوزارة التربية والتعليم، ومسؤول عن المسرح المدرسي، ورائد من رواد التربية المسرحية. ولما افتتح معهد الفنون المسرحية حصل على بكالوريوس الفنون المسرحية، وتخرج في المعهد العالي للتمثيل سنة 49 في دفعة المعهد الثانية. وساب العمل بالهندسة واشتغل مدرس للتمثيل بوزارة التربية والتعليم عقب تخرجه من المعهد العالي للفنون المسرحية. انضم لفرقة المسرح الحديث سنة 50، ومنها إلى فرقة إسماعيل ياسين سنة 54، وبعد كده فرقة الريحاني 57، وظل فيها 10 سنين. من أبرز أعماله المسرحية اللي شارك فيها إلا 5، حسن ومرقص وكوهين وغيرها. اتجه للسينما وقدم فيها حوالي 200 فيلم، وتوالت أدواره السينمائية بعدها عبر 30 سنة تقريبا، قدم فيها مجموعة متنوعة للغاية من الأدوار. أدى دور الباشا والجزار والأب القاسي والزوج اللطيف والرجل المصري العادي والعربجي والخديوي وغيرهم. ومع بداية التلفزيون سنة 60 قدم الفنان الراحل مجموعة من الأعمال التلفزيونية، منها الدوامة والمجهول والعشرة الطيبة وغيرهم. وكان مسلسل أحلام الفتى الطائر من بطولة الفنان عادل إمام هو آخر أعماله التلفزيونية، واللي أطل بيها على الناس، وحاز من الرئيس السادات على جائزة الدولة التقديرية. اتجوز في سن 29 من السيدة أمال التي أنجبت له أبناء الأربعة، وهم كاسب خريج كلية الفنون الجميلة، ممدوح خريج كلية التجارة وعمل أيضا فنانا تشكيليا وممثل، وبعد كده أمينة خريج الفنون الجميلة، وأصغر أبناء إيهاب خريج الإعلام. ورحل عن عالمنا عن عمر يناهز 60 سنة بعد ما أصيب بسكتة قلبية عقب عودته من بروفات عمل جديد، بعد أن تركت كعادته الإذاعة شغالة على القرآن الكريم بصوت الشيخ عبد الباسط عبد الصمد، ومات مبتسما. رحم الله سبحانه وتعالى هذا الفنان العظيم. شكرا لحضراتكم، وإن شاء الله لنا لقاء آخر
تحياتي لحضراتكم.